091. ارجع واعيد لكم النوب الرقم 07749287091. راح ارجع اعيد لكم رقم ثاني يختلف من هذا الرقم، 07749272169. النوب نرجع نعيد لهم رقم الاخ واتساب، يتواصلون على الواتساب. بس يا رقم رديت، يا رقم. ردينا هذا الرقم. ايه. وردينا هذا الرقم. يلا رد. ارد لهم الواتساب. ايه، رد لهم الرقم. تواصلوا باكر شباب، مو اليوم. رقم الواتساب 07749287087، هذا رقم بواتساب. اتصال 07749287091. هذول اللي جامعين 100 سداده شباب، راح تجاوبكم الشركه، مو احنا نجاوبكم، يدزوا لكم كادر ياخذون سدادات. العفو على هذا الكلام، يعني عفو على هذا الكلام، يعني هذا الرقم هو مو هذا الرقم هو فقط خاص باستلام ال 100 سداده مالت الفوركس. يلا نرجع، راح نسحب منه كذلك، راح يغادر المجموعة من المصممين، المصممه سمراء تغادر المجموعة للاسف. هذا المصمم برتغالي للاسف يغادر المجموعة. هذا قوي بطل. برتغالي والله قوي. بحظ اوفر المصمم كرار ساعدي للاسف يغادر المجموعة. حيا الله السواعد. المصمم رضا آل سلمان للأسف يغادر المجموعة، مصمم رضا آل سلمان. المصمم حميد للأسف يغادر المجموعة، مصمم حميد. مصممة حرة تغادر المجموعة للأسف. هاي قرعة مال المصممين، احنا كل 15 يوم عندنا المصممين ينشرونا ويتفاعلون معانا، فاحنا حبينا نسوي لهم نقدم لهم شيء بسيط، قررنا كل 15 يوم نسوي لهم قرعه، واحد منهم يفوز بسيارة، اول فايز من المصممين من النجف، والثاني من النجف، الثالث من يا محافظة تتوقعون، اكتبوا لنا بالتعليقات. يعني ابو جنة ما اكتفى بالايفونات اللي جاي يوزعها ولا الايبادات ولا المبالغ المالية واكتفى بيها وقال انا خلاص راح اعوف المصممين. مليوني؟ لا، انه قرر انه حتى سيارات يوزع للمصممين، كل 15 يوم واحد يفوز بسيارة. مصمم ريوني كذلك غادر المجموعة للاسف. مصمم دهومي للاسف كذلك غادر المجموعة. المصمم بركان للاسف كذلك غادر المجموعة، بركان اسحب. مصمم حسين للاسف كذلك غادر المجموعة للاسف. مصمم شيخ للاسف غادر المجموعة، اسحب. الله حيا الشيخ، ما تحتاج سيارة شيخ. مصمم مافيا للاسف غادر المجموعة، مصمم مافيا، مصمم مافيا. ما في، هو يجيب السيارة بسهولة، ما يحتاج يفوز. مصمم وطن. الله حيا الوطن. مصمم وطن للاسف كذلك غادر المجموعة. مصمم ابن الليم للاسف غادر المجموعة كذلك. لو طالع على الديم من نروح عليهم نسوي الديميه. ابو جنة. مصمم ابو جنة شنو؟ مصمم ابو جنة وبس. وبس للاسف غادر المجموعة. حظا اوفر. مصمم قاسم الرسام للاسف غادر المجموعة كذلك. مصمم عصام للاسف غادر المجموعة. هاي قرعه على سيارة. عنده حد سؤال بالتعليقات شيء؟ عنده حد سؤال؟ منو عنده سؤال؟ عندي انا اسئلة، يقولون ليش جاي كلهم حيغادرون؟ اللي غادر هذا اخر واحد. اني كل العالم تسوي قرعه تسحب واحد يفوز. احنا على مود المصداقية، اكو ناس يقول لك من يسوون قرعه يقول لك اتفاق خلي له 10 اسامي من اسم واحد، لا انا اسحب اخر واحد يظل هو اللي يربح بالسيارة، اخر واحد اللي يظل هو يربح بالسيارة. والله بطل. اخر واحد يظل حتى لا احد يجي يقول لي اتفاق. ثابت علي؟ طيب رايد طريقه الفوز مال الغازي. طريقه الفوز مال الغازي. فزت لو لا؟ شوف عندنا هنا باركود، هذا الباركود من تشتري القوطيه تخلي الكاميرا عليه، راح يفتح عندك الباركود، يطلب من عندك انه تفتح السداده اللي موجودة هنا، ويا ما تفتح السداده اذا انت فزت بسيارة راسا فزت بسيارة سورنتو 7 راكب، يعني ابو جنة مو بس فكر بشخص انه هو ياخذ سيارة، الا والعائلة حتى ابو جنة يطلع عمره ويطلع ويا سفره. يلا نشوف منو هذا المصمم كذلك اللي راح يغادر المجموعة. ورقتين. المصمم غريب بن ذيقار. غريب بن ذيقار، ابن ذيقار انت ما غريب، انت اخونا. كذلك للاسف يغادر المجموعة. هذا مصمم منو؟ دوري للاسف كذلك يغادر المجموعة. ايش قد عندك بالبث؟ 24. هذا يا مصمم، مصمم سيو للاسف كذلك يغادر المجموعه، نعتذر منه، نعتذر يا مصمم. هذا الاخ مصمم عسكري للاسف يغادر المجموعه. اني بس يطلعون سرسر ويطلع حسيون. مصمم البياتي للاسف يغادر المجموعه، مصمم البياتي للاسف يغادر المجموعه. اعيد واكرر، ليش تقول لي يغادرون؟ اني هاي بيها 200 وكسر مصمم، يعني 230 240 مصمم. ما اجي اسحب واحد واقول هو هذا فاز بالسياره، لا، اسحب ارقام اسماء كلها، اخر واحد يظل هو يفوز حتى المصداقية تكون ادق. تفهمون علي؟ اخر واحد هو اللي يفوز. هذا كذلك منو؟ مصمم حيدر ابن ابو الدعميات. مصمم حيدر ابو الدعاميات، مصمم حيدر ابو الدعاميات للاسف والله لو انا غادر فايز كان طلع المجموعة. السيارة بدون دعاميه هو يسويها. مصمم ابن الريف للاسف يغادر المجموعه، المصمم ابن الريف. هذا بعد منو؟ المصمم مرتاح للاسف يغادر المجموعه، المصمم مرتاح. مصمم حمودي، حمودي صدري. حمودي صدري، ما طول صدري. خلينا نعطيك تحية لابو هاشم سيد مقتدى، والف نعم من ابو هاشم سيد. تحية. تحياتنا لابو هاشم. ايوه. عدله. مصمم ابن الحويجه للاسف كذلك يغادر المجموعة. الحويجه ما تاخذون السيارة. للمصمم ابن الحويجه. يلا ابو شيله. ودي خارج، ودي خارج. يا خارج، هاي جبتك رايد، انت جبته هنا. من العلامة. يلا شيله، يلا ابوي ما يخالف. هذا المصمم منو يغادر المجموعة؟ منو هذا؟ بودي. ها؟ ام بودي، مصمم ام بودي تغادر المجموعة للاسف. يلا ابوي وديها غادي، اسحبها، علي اسحبها ابويا. مصمم ام بودي.